السلام عليكم خوتي. نلتقي في تصحيح اخر ديال امتحان ديال ليستيماسيون فونكسيوناج. شنو كيقول لك؟ اون ماشين remplit automatiquement des boîtes de chocolat en poudre de telle façon que le poids d'une boîte suit une loi normale de paramètres. Le poids moyen هو 100 غرام et l'écart type 4. يعني عطاك بأن لا مويان تيكال 100 غرام et l'écart type يساوي 4 غرام. هادو ce sont les données ديال l'exercice. Une machine remplit automatiquement des boîtes en chocolat. طبعا كتعمر لي بواط en chocolat en poudre بواحد طبعا لو بودر بواحد الغابرة يعني شوكولاتة de telle façon que le poids d'une boîte بحيث أن واحد الوزن ديال واحد البواطة suit une loi normale le paramètre le moyen ديالها 100 غرام et l'écart type طبعا l'erreur اللي هو 4 غرام. Un échantillon de stage est prélevé au hasard. Un échantillon fait 16 boîtes et relevé طبعا au hasard. السؤال الأول déterminer la loi de la variable x. D'après l'énoncé, 2 points x suit la loi normale de moyen m est égal à 1000 grammes et l'écart type ديالو شنو هو؟ l'écart type sigma est égal à 4 grammes. C'est-à-dire x suit la loi normale. La moyenne كنكتبو في الأول la moyenne ومن بعد طبعا كنكتبو l'écart type. D'après l'énoncé, x suit la loi normale de moyen m et d'écart type sigma كتساوي 4 غرام. علما أن طبعا هاد لي دوني طبعا ديجا في لينونسي. أهم حاجة طبعا هي أنك ترد بالك من لينونسي لأن سيرتو طبعا لا بروميير كيسيون كتكون ديجا مكتوبة عندو في لينونسي. سؤال نمرة 2. Sachant que le tirage de l'échantillon soit réalisé avec remise, déterminer la loi de la variable x bar associée au poids moyen des boîtes. Donc x bar est une variable aléatoire, qui suit une loi normale. أهم حاجة بالنسبة لنا شنو هي عندنا n كتساوي طبعا شنو عندنا n كتساوي 16. إذا de moyen la moyenne كتبقى نيت de moyen m est égal à 100 غرام ولكن l'écart type هو اللي كيتبدل. l'écart type كيرجع l'écart type على جذر n بكل سهولة هي ماشي معقدة نهائيا. l'écart type هو 4 على جذر 16. 4 جذر 16 كتناوب على 4 اللي هو 1. إذا x bar c'est un variable aléatoire qui suit la loi normale. La moyenne qui reste même اللي هو 100 ولكن l'écart type كيتحول من 4 على جذر 16 اللي هي طبعا عطاتنا 1. إذا جينا نحسبو طبعا شي probabilité مرتبطة بإكس كمثال إكس أكبر أو تساوي 103. كتعمل لا probability إكس كتنقص من 100 وتقسمها طبعا على 4. ولكن إذا قلنا بي ديال إكس بار أكثر من 103 إكس بار كتنقص منها 100 وتقسمها على 1 ما كتقسمهاش على 4 وإنما كتقسمها طبعا على l'écart type ديالها. ديما كنقصو هذا ونقسمو على هذا. سؤال 3. Déterminer la probabilité que le poids moyen des boîtes dépasse 101.5. Déterminer la probabilité que le poids moyen مادام ذكرت كلمة moyen إذا تدور على l'échantillon.
le poids moyen des boîtes dépasse 101.5 dépasse 101.5 شحال كتساوي هي لا probabilité كنقصو منها لا موين ديالها كنقسموها على لي كارتيب ديالها غتساوي 101.5 كنقصو منها لا موين وكنقسموها على لي كارتيب ديالنا ديال هذا ولا موين ديال هذا شحال كتساوي لا probabilité. هذا طبعا هو المتغير زد أكبر طبعا 101.5 ناقص 100 على 1 كتعطيني 1.5 فاصلة 5. هذه طبعا شنو كتعطيني هي لا probabilité دايما طبعا دايما أكبر شنو كترجع لي 1 ناقص بي ديال زد أصغر أو تساوي طبعا 1.5. إذا شوفتو طبعا بي زد أكبر من عدد 1.5 كيرجع لي هو 1 ناقص بي ديال زد أصغر من 1.5. وهذا ديجا خصها تكون معطية طبعا في لينونس. بي ديال زد 1.5 نقراوها طبعا شحال 1.5 هي 0.933 0.933. كيف قلنا فقط نحسبو كنظن وقيلا العملية واضحة. صفر فاصلة 0.067 هذه هي لا probabilité طبعا اللي مطلوب الحساب ديالها. إذا اون ريبيت كنحسبوا شنو قال لك احسب لا probabilité بأن لو بوا موين ديال لي بواط ديباس تجاوز هاد 101.5. إما كيقول لك سوبيريور ولا يقول لك كلمة ديباس ولا يقول لك انفيريور ولا يقول لك نو ديباس با لا يتجاوز أصغر. بي ديال إكس بار ناقص 100 أكبر من 101.5 ناقص 100. طبعا كتعطيني طبعا هادي شنو قلنا كنحولوها لزد. هادي طبعا كتعطيني 1.5 زد أكبر كنحولها لأصغر كنعمل العكس كنعمل هي 1 ناقص بي زد أصغر أو تساوي 1 ناقص بي زد أصغر أو تساوي 1.5. حنا كنعرفو بأن زد أصغر أو 1.5 هو داك بي ديالو هو بي ديال 1.5. بي د 1.5 كتكون معطية ولا كيكون كاتب لك في القاع تي د 1.5 هي 0.33. هادي شنو كتعني؟ كتعني إذا جبرتي 1.5 عوضها في الألوان هو بهاد العدد هذا. إذا جبرتي 1.5 عوضها في الألوان هو بهاد العدد هذا اللي هو 0.93. نتمنى طبعا لا كيسيون تكون اوسي كلير تكون شويش واضحة. بي ديال إكس بار أكبر من 101.5 بي ديال إكس بار ناقص 100 على 1 أكبر من 101.5 ناقص 100 على 1 بي ديال زد أكبر من 1.5. لا لوا نورمال دايما خصني أصغر إذا خصني نعمل العكس 1 ناقص بي ديال زد أصغر أو تساوي 1.5 و بي ديال زد أصغر أو تساوي 1.5 ما هي إلا ديك بوتيت بي ديال 1.5. هو داك الرقم اللي كنقراوه في لا لوا نورمال 1.5 كيعطي لك في القاع هو تي ديال 1.5 كتساوي 0.93 ولا كيعمل لك بي كما كتشوف ولا كيعمل لك بي د 1.5 هو 0.93. إذا جبرتي بي د 1.5 كتساوي 0.93 يعني كتعوض هادو 1.5 اللي عندك هنا كتعوضو مباشرة ب 0.93. جبرتي بي د 1.5 كتساوي 0.93 يعني جبر 1.5 طبعا كتعوضو مباشرة. Donc la dernière question في التمرين هو calculer la probabilité que le poids des boîtes se trouve ما بين 9 و 100. Calculer la probabilité que le poids des boîtes ما قالكش le poids moyen c'est-à-dire on calcule x le poids des pièces. البياسات بصفة عامة le poids ديالها محصورة ما بينهاش أصغر أو تساوي ولا أصغر قطعا بحال لأن في لي لوا كونتينيو ما كتأثرش 99 هي 1 99 101. ولكن إذا قال لك تجاوز
يعني خصك تعمل له اكبر قطعه. قال لك تجاوز يعني اكبر قطعه، قال لك انفيريور اصغر قطعه، قال لك اونتر ممكن تعمل اصغر قطعه اصغر قطعه، وممكن تعمل اصغر تساوي اصغر تساوي. طبعا علاش عملنا اكس؟ لان ما كايناش اشاره كتقولنا بان راه ديجا لو بوا مويان ولا ليشونتيون. كالكولا probabilité بان لو بوا يكون محصور ما بين 99 و 101. 99 و 101. دونك كالكولا كل بوا دي بوا تتخذ ما بين 99 و 101. يعني اون بار ديال هذا ما كنهضروش. حنا عندنا جوج، عندنا اكس سوي لا لوا نورمال دو 104 وعندنا اكس سوي لا لوا نورمال سوي لا لوا نورمال ديال 101. حنا دابا ما كنهضروش على هذه، كنهضروا طبعا على هذه، يعني ناقص هذا ونقسم على هذا. اذا كتساوي لا بروبابيليتي 99 ناقص منها 100 ونقسمها طبعا على لي كارتيب ديالها، غنصاوب اكس ناقص 100 نقسمها على لي كارتيب ديالها 101 كتساوي لا بروبابيليتي 99 ناقص 100 كتعطيني ناقص 1. ناقص 1 أصغر تساوي هذا كيتحول لزد، هذا طبعا شونجمون فاريابل، هذا الفاريابل كامل كيتحول لزد باش ممكن أنني نقرا في لا طابل دو لا لوا نورمال، وهذا كيديني طبعا واحد. عندنا طبعا واحد القاعدة شنو كتقول لي؟ كتقول لي بي ديال زد عقل زد يعني هذا في لا لوا نورمال، بي ديال زد ما بين أ و أ كتعطيني هو جوج بي دو أ موان زان. هذه القاعدة طبعا من أهم القواعد اللي عندنا. إذا كان هذا العدد هو المقابل لهذا فكنكتب بجوج بي هذا ناقص واحد. جوج في لا بروبابيليتي لأن بي سي اون بروبابيليتي سي اون فونكسيون دو ريبارتيسيون. جوج بي ديال واحد ناقص واحد. هذا كنشوفو بي ديال إما غادي تجبر خونا بي ديال واحد تساوي، ولا غادي تجبر تي ديال واحد تساوي. طبعا عندنا دو شوز طبعا ديفيرونت بحال كيقولوا. نقدر نجبر تي د واحد تساوي، ولا نقدر نجبر 0.3 ومن هنا طبعا نجبر داك العدد الواحد اللي كنبقاش عليه. طبعا لي تاب والكتابه طبعا كتختلف. جوج بي ديال واحد نشوف طبعا شنو عندنا طبعا في لينونسي. واحد ونص بي ديال واحد هي 0.93 جوج 0.93 طبعا نقصو منها واحد. هذه هي لا بروبابيليتي طبعا ديالنا. نشوفو طبعا شحال عددنا. جوج مضروبة 0.93 هذيك الموان زان. تأكدوا لي نحسب هنا بعض المرات 0.93 بعض المرات كتكون نديرها 93 يكون طبعا فوت على الكالكول ساهل. ديال إكس وصلنا ليه 99 وطبعا ديك 101 هي كيما كتشوفو طبعا هادي. On a calculé le poids des poudres se trouve entre هذه الضربة ما بين 99 و 101. هي نتمنى طبعا هذه لا فيديو يعجبكم. Si vous aimez la vidéo طبعا cliquez j'aime et partagez le contenu avec vos amis. دونك اللي طبعا باقي ما تفرج لي زوطخ فيديو يتفرج. حنا هضرنا بان في هاد ليشونتيوناج اون بارل دو دو شوز، اون بارل دو اكس اي اون بارل دو اكس بار. ملي كنهضروا على اكس كنهضروا على لا بوبولاسيون، ملي كندوزو اكس بار كيتسمى جو في ليشونتيوناج. ليشونتيوناج سي هو الانطلاق من هاد المعطيات نحو هاد المعطيات ليشونتيون اللي كنسميها ليشونتيوناج. ليشونتيوناج هو انني ننطلق من 100 ونقول بان اذا كانت لا بوبولاسيون 100 حتى ليشونتيون فيها 100. لي كارتيب اذا كان 4 لي كارتيب اخر 4 على جذر ان يعني 4 على 4 اللي هو 1. هذا هو جو في ليشونتيوناج. اما الحساب ديال لا بروبابيليتي اكس سوتروف هذا فقط حسابات بسيطه ديال لا لوا نورمال. وكتلاحظوا بان الحسابات كنظن ان بو سامبل. ما نساوش بان ليشونتيوناج مبنيه على لا لوا نورمال. اذا كان لا بوبولاسيون سوي لا لوا نورمال حتى اكس بار سوي لا لوا نورمال. فقط اللي كتبدل لي كارتيب كنقسمو لي كارتيب على جذر ان.
يعني هذا كيتقسم على جذر ان على حساب طبعا العدد ديال لي بياس ولا العدد ديال لي شونطيون اللي عندنا في التمرين ان ايتيغال ستار. الى عجبك طبعا الفيديو كما قلت لك طبعا كليكي جيم بارطاجي لو لين ديال لاشين مع الاصدقاء ديالك باش الاصدقاء ديالك يستافدوا. نسالكم دعاء اخوتي ونلتقي في فيديو لاحق ان شاء الله. نسالكم الدعاء.